زدنا نجمه لفريقنا، يعني النجمة الثالثة، championnat رقم 30، السابعة في مسيرتي مع فريقي. حاجة باهيه برشا، الواحد تحسب له تبقى له في ال palmarès نتاعو. كل وين نهزوا titre نمشيو لل virage نتاعنا نهديوه لهم malgré البعد نتاعهم. ان شاء الله في اقرب وقت يرجعوا لنا باش نفرحوا مع بعضنا ان شاء الله. On est champion، championnat الثورة عندنا، championnat الكورونا عندنا، وان شاء الله ربي يلطف. بالله بالمناسبة هذه فما ان شاء الله ما يصيرش وعد مني انا، خاطر تو الظروف ما تسمحش. ان شاء الله بقدره ربي اول ما ناخذ ان شاء الله ال première تاع ال championnat، فما joueur صغير نتاع Stade Tunisien، ان شاء الله بقدره ربي الناس الكل معناتها من l'Espérance، staff، joueur ات، ان شاء الله باش نعاونوه باللي ناخذوا ربي. جيت للترجي باش ناخذ القاب خويا، نعرف ترجي من قبل تاخذ القاب، ما كاشني انا كانوا ياخذوا القاب، يعني اللقب لي يفرحني انا ويفرح زاد الجمهور تاعنا. خدمنا مع بعضنا الناس الكل، الحمد لله championnat رقم 30، وبالنسبة لي اول واحدة فكانت لي فرحه كبيرة. واحد يزيد يخدم على روحه، نزيدوا اكثر واكثر ونزيدوا الالقاب، وان شاء الله نفرحوا الجمهور ديما. في 2 ans et demi ولا 3 ans et demi on est champion، نجمتين اللوطه نتاع ال Champions League ونجمه فوق الثالثة اللي هي نتاع ال championnat، ونشوفوا في نقد اللي هو معناها ماهوش في بلاصته الحقيقة. فما ناس ما يعجبهمش ناس اخرين قاعدة ناجحة، كما لاعبين وكما اطار فني وكما رئيس نادي. donc نقول انا بالنسبة لي انا مبروك للمكشخين صحاح. النقد اللي قاعدين نشوفوا فيه كما قلت لك ماهوش نقد نتاع ناس مكشخين، هذوما نتاع ناس ينجموا يكونوا مدزوزين معناها 100%. مبروك علينا، اهم شيء لليوم sans défaite، وان شاء الله نكملوا هكا، وان شاء الله ديما الترجي فرحانة. ان شاء الله واحد ما ياخذش لهنا، يكمل يفوت الرقم هذا ان شاء الله. معز وصل 8، يخلط على 10؟ لا يخلط، شوفتنا كل معز. قلت لك هذه البطولة مهمة باش تعلق النجمة الثالثة. أنا زي ما قلت لك الحمد لله رب العالمين إني أنا جيت نلعب في نادي كبير كما l'Espérance، ويعني فخر لكل رياضي انه يلبس هذه المريول. يجي نهار في الترجي يدي titre، كما نقدر نقول لك باللي المنتدب الجديد جا البارح دا titre. هذه هي الترجي خويا القابها، ونقدر نقول لك باللي équipe جديدة هنا، نقدر نقول لك باللي équipe جديدة ودات البطوله، هذه تعتبر خدمة كبيره. الحمد لله يا رب، مازال الخير قدام ان شاء الله. توا Coly change de poste، توا journaliste. بلا بس toujours اروى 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 français. Eh, je parle avec toi en arabe, mon ami. Eh, biscuit, eh, Nutella. Tu nous invites où, Cario? Soyez le bienvenu chez moi. On va manger un peu de makloub. Ouais, makloub, c'est ça. Ouais. Eh, Cario, Seigneur. Chapati, on mange. Ah, chapati. Ah, chapati. Ah, Kwame. Kwame. Campione, Taraji campione. Ah. On va chanter. Ah, il manque Ouattara aussi. Yeah, Ouattara, ya Habibi, Ouattara. Olé, Ozala Gazi. Olé, Taraji Tossé. Olé, Ozala Gazi. Olé, Taraji Tossé. Il faut parler en français, hein. Comment tu as senti le match? Ma mère, c'est français, toujours arabe. Comment? Comment le match s'est passé aujourd'hui? Il est. هذا هما مستقبل الجمعية ان شاء الله. باش تعطينا كلمة عن ال champion برا؟ الحمد لله يا ربي، اول championnat لينا مع l'Espérance في ال seniors. خذينا باينة من l'aller، هربنا على الجمعيات الكل، وال titre هذايا mérité، نهديوه بالمناسبة معناها العائلة الترجيه الكل ولينا نحن كملاعبيه التوانسة والجزائريه. انا وياك. والجزائريه.